بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. سلام أحبابي في الله، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة إن شاء الله. اليوم كما كنت تشوفوا أخواتاتي، حبيت نشارك معكم هذا الدجاج المحمر على طريقتي، إن شاء الله يعجبكم وتجربوا الطريقة إن شاء الله. كما راكم تشوفوا هنايا أخواتاتي، كنت حضرت هذا الروز. شوفوا البنات، يعني المقادير تاعو. هنايا كنت عملت كاس روز كما راكم تشوفوا، عبرت بهذا الكاس. في كاس روز درت 2 كيسان تاع ماء بنفس الكاس، ودرت له شي ملح ودرته في الكيكوطه وبلعت عليه. بعد ما صفرت الصفاره مده 5 دقائق سكرت عليه وخليت النفس نتاعو تخرج وحدها. بعد ما خرجت ولا لي الروز طايب على حبه كما راكم تشوفوا. هنايا بالنسبه للتتبيله كنت درت هنايا الهريسه حاره، مغرف هريسه حاره، وضفت معاها الكمون. كما تعرفوا الدجاج يبغي الكمون يجيكم ولا اروع. يعني الروز كي تحشي الدجاج تاعك بالروز بالكمون يجيكم هايل. المهم كما راكم تشوفوا هنايا خلطت كلشي مع بعضه. واذا كان عندكم الفلفل الاسود او الابزار ديروه لانه يجي هايل. ثاني هو يعطي بنه مليحه للروز نتاعكم. صدقوني خواتاتي هذا الروز جاني ولا اروع. الدجاجه بعد ما طابت جاتني وكانك راكي تاكلي في الدجاج نتاع المطاعم. يعني الذوق نتاعو نفس الدجاج نتاع اللي يوجدوه في المطاعم. صراحه يجي هايل يا البنات، غير جربوه ما راحش تندموا على هذه الوصفه هذه. المهم نشكر بزاف كامل كاع، زعما نشكر كامل اللي راهم معايا في القناه من بدايه القناه لدركا، ونشكر كامل اللي راهم داخلين عندي جدد. نشكركم بزاف، شكرا شكرا. يعني هي كلمه الشكر قليله فيكم صراحه، بلا بكم نتوما حنايا ولا شيء. نتمنى منكم دعموني دائما بالتعليقات تاعكم اللي تحفزني، والاشتراك في القناه، وفعلوا عندكم زر الجرس باش يوصلكم كل يعني اللي تديروا بنت المديه او اللي اي فيديو من عندي ان شاء الله راح يوصلكم. ان شاء الله يعجبكم فيديوهات نتاعي وتعجبكم قناتي وتعاونوني عاونوني خاطر راني شوف التفاعل قليل. المهم كما راكم تشوفوا عندي هنايا البنات، هنايا الدجاجه تاعي كنت شوطتها كامل من داك الريش وغسلتها، ودركا نحشيها بهذا الروز اللي راك تشوفوا فيه. نحشي كامل الدجاجه تاعي بهذا الروز على هذه الطريقه البنات. المهم يعني حشوا الدجاجه تاعكم مليح مليح، دخلوا فيها هذاك الروز مليح مليح، عمروها يعني عمروها. من بعد سكروها كي بالطريقه اللي توالمكم، بالطريقه اللي تساعدكم. المهم امروا الدجاجه تاعكم بهذا الروز، راه يجي هايل هايل هايل. يعني وجبه كامله للفطور ولا للعشاء ولا تجيكم ولا اروع. صدقوني يا البنات تجيكم هايله هايله هذه الوصفه هذه. انا يا كنت زعما ما كنتش الصراحه ما كنتش حابه نسجلها، من بعد قلت والله غير نسجلها بالك ممكن شي وحده فيهم تستفاد من هذه الوصفه ولا شي. المهم تكون وحده هكا مبتدئه مازال كاع ما جربتش هذا الدجاج محمر في الكوشه تستفاد من هذا الفيديو. المهم البنات كما راكم تشوفوا هنايا اني امرتها وخليت لها هذه البلاصه البنات باش ندخل فيها من بعد هذوك الرجلين تاع الدجاجه ندخلهم فيها. كما راكم تشوفوا هنايا خليت هذه البلاصه باش ندخل فيها الرجلين تاع الدجاجه ونحزم دجاجتي كما يعني مليح مليح. هيا من بعد كما راكم تشوفوا. المهم كملوا معايا الفيديو الاخير باش كامل توجدوا هذه الدجاجه، هذه الدجاجه المحمره في الفرن تجيكم هايله يا البنات. صدقوني يعني صراحه البنه تاعها والله وكانك تاكلي في دجاج المطاعم كيما راكم تشوفوا معايا هنا يا خواتاتي. نتمنى البنات والله انا نفرح بزاف بتعليقاتكم كي تشجعوني على اي فيديو، ونشكر بزاف الناس جيجل اللي يتفاعلوا معايا بزاف في ذاك الفيديو نتاع جيجل. نشكرهم بزاف بزاف. وصراحه انا جيجل تعجبني بزاف بزاف. جيجل رحت لها يعني مره صراحه عجبتني والطبيعه تاعها هايله. صراحه اللي يروح لجيجل في العطله والله ما يندم، وناسها من اروع ما يكون. نشكركم بزاف على التفاعل تاعكم ناس جيجل. يعني والله الناس ما شاء الله، بلادي كاع ما شاء الله، وبنات بلادي كاع ما شاء الله، وولايتها كاع ما شاء الله. يعني صراحه بلادنا ربي يحفظها
بيها وبرجالها وبنساها وبكل شيء ليها ان شاء الله. ربي يحفظ بلادنا. المهم كما كنت تشوفوا معايا هذا الخلطه هذه هي عباره عن هريسه، ملح وزيت. يعني كثروا شويه الملح، تعرفوا الدجاج يبغي الملح، يبغي الدجاج يبغي يتملح، راح تجيكم هايله كما راكم تشوفوا معايا هنايا. ملحت الدجاجه تاعي بهذه الطريقه، بهذه التتبيله هذه، باش من بعد تعطيني بنه ولا اروع بعد ما طيب كما راكم تشوفوا هنايا معايا البنات. ونغطيها مليح مليح وندخلها للكوش. بعد ما طابت خواتاتي كما راكم تشوفوا هنايا، راني نفتح فيها باش نديرها تتحمر من الفوق. كما قلت لكم خواتاتي، خلوها تتحمر من الفوق. ايا بعديكم ان شاء الله راح تشوفوها على طاولة التقديم باذن الله. كما كنت تشوفوا معايا هنايا انا راني نحيت لها كامل الكاغط هذاك كما راكم تشوفوا. يعني شوفوا البنات، حتى لو كان خرج لكم هذاك الروز من الدجاجه ما تخافوش يعني، ولا عادي هذاك الروز دوك كي يتحمر الدجاجه راح يعطيها كامل يدي ديك لاصوص تاع الدجاج ويعطيكم بنه هايله. كما راكم تشوفوا معايا هنايا، ها هي الدجاجه تاعي بعد ما طابت راهي طايبه يا البنات، خاصه غير نشعل عليها من الفوق ونخليها تتحمر. كما راكم تشوفوا هنايا هذو الالومنيوم كان خرج ليا من الاخر، طاح ليا في هذاك المول اني نحفيه. المهم كما قلت لكم اخواتاتي، خلوها تشعلوا لها من الفوق وخلوها تتحمر. شوفوا انا درت لها شويه تاع ماء وملح، رشيتها بها وخليتها وفتحت لها من الفوق وخلتها تتحمر. هذه هي. المهم دوك ها هي الدجاجه تاعي بعد ما تحمرت. شوف اخواتاتي بعد ما تحمرت كيفاش جاتنا من اروع ما يكون. شوفوا ذاك الروز حتى وخرج ليا من الدجاجه. شوفوا يا البنات، شوفوا كي دا لاصوص نتاع الدجاج جا ولا اروع. صدقوني يا خواتاتي تجيكم من اروع ما يكون. ما تنساوش تجربوها وتفرحوا بها عائلاتكم ولا الضيوف نتاعكم. المهم صراحه يعني الدجاجه تحمر الوجه والطعم نتاعها اروع من تاع المطاعم كاع، ماشي كيما تاع المطاعم. ان شاء الله تجربوها البنات وتفرحوا بها عائلاتكم. ما تبخلونيش بالاشتراك في القناه وفعلوا عندكم زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ونقول لكم خليتكم في امان الله.